السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديرو اون نوفيل فيديو كما تعودنا مؤخرا بقينا نديرو يا اما كونت اناليتيك او بيان فيسكاليتي. اليوم ان شاء الله كما كيبان لكم غادي ندير اون فيديو على لا فيسكاليتي. في لا فيسكاليتي كنت درت لكم دي فيديو على لا تي في ا لا تاكس سور لا فالور اجوتي، من بعد درنا دي تقريبا شي 3 فيديو على ليس. اليوم ان شاء الله غندير لكم لا بروميير فيديو في لا بارتي ديال ليير ولا لامبو سور لو ريفوني. كاين اللي تيكون لي جيير لامبو جينيراسيون ريفوني، ولكن اون جينيرال تنقولوا ليير. تري بيان. دونك بالنسبه لهاد لا فيديو اللي كما قلت لكم على ليير غنشوفوا كاع المراحل اللي كندوزو بهم باش كنحسبوا ليير نت او بيان ليير ا بي. كما تعودنا اون جينيرال كنطلقوا بان اكزامبل. دونك هنا في هذا ليكزامبل بيان سور كاع لي زاليمون اللي كنعطيهم هما واحد لي زاليمون اللي غير يعاونوني باش نحسب ليير. دونك عندي لو سالاريي ولا لو سالير دو مسيو احمدي marié et père de 4 enfants de moins de 21 ans. Donc le nombre d'enfants, est-ce qu'il est marié ou bien divorcé ou la veuve ou là كتكون عندها معنى. من بعد غنشوفوا علاش. دونك اولا نعقلوا بانه marié père de 4 enfants، يعني مع الزوجة ديالو عنده 4 enfants وهاد لي زونفون عندهم قل من 21 عام. Pour le mois de juin 2019 est composé des éléments suivants. Donc le salaire, نشوفوا les éléments de salaire. هاد لو tableau il va nous résumer les éléments de salaire. Donc أول حاجة بدينا بها هي le salaire de base. Salaire de base عنده 191 heures normales à 30 dirhams اليوم، يعني خدم 91 ساعة كل ساعة 30 درهم. ومن بعد عندي les heures supplémentaires. Les heures supplémentaires عندي 45 heures pendant la nuit des jours fériés. هنا جو سينيال هاد لا نوي و جور فيري حتى هي عندها معنى في لو كالكول. دونك لي زور سوبليمونتير اون فا فوار هما واحد لي زور اللي كيتخدموا خارج الاطار ديال لي زور نورمال. المهم ما نسبقوش الاحداث ونشوفوهم من بعد. بريم دونسيانتي، دونك حنا اللي غنحسبوا هاد لا بريم دونسيانتي كمعلومه باش نحسبوها عطاونا انه il est embauché le 5 janvier 98. Donc là c'est pour calculer d'abord l'ancienneté. Indemnité de déplacement justifiée, donc elle est justifiée 850 dirhams, prime de risque 700 dirhams, prime de rendement 680, cotisation à une assurance retraite au taux de 6%. Et aussi le salarié عنده واحد l'emprunt pour l'acquisition de logement، يعني خدا واحد الدين باش شرا اللوجمون. اللوجمون لا سوبرفيسي ديالو ولا المساحه ديالو هي 100 متر كاري. علاش درنا هذه المساحه؟ لان حتى المساحه شرط من الشروط اللي غنشوفوا فوقاش. من بعد غنشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع هاد لونطرا. من بعد هاد لا تريت اللي كيخلص ولا هاد المونسياليتي اللي كيخلص ولا هاد الطريطه الدارجه اللي تيقولوا كنخلصوا 850 درهم ديال لونطرا. في هاد المونسياليتي فيها 250 درهم ديال لي زانتيغي. سا فو دير البرينسيبال هي 850 moins 250 سي 600 درهم. حنا كنعرفوا بان ملي كنجيو نخلصوا دوك لي مونسياليتي راه بارتي كتكون برينسيبال هي اللي الدين اللي كنرجعوا، والبارتي الاخرى كتكون هي لي زانتيغي. دونك حنا في هذا ليكزامبل ديالنا كيخلص 850 درهم فيها 250 درهم ديال لي زانتيغي. تري بيان. دونك غنمشيو نشوفوا المراحل يعني بالتتابع، نحترموا كيفاش كنحسبوا يعني من الاول اليمون اللي هو السالير دو باز حتى كنوصلوا لليير نت ا بي. دونك هنا détermination de la base imposable. Le principe de détermination de la base imposable est explicité dans le schéma suivant. هنا malheureusement هاد l'impôt sur le revenu malheureusement وقعت لي مشكل هنا ما خصهاش تكون. المهم علينا عندي لو سالير بروت هو المنطلق ديالي، السالير بروت جلوبال. من بعد خصني انا باش نحسب ليير كنحسبها على لو سالير نت امبوزابل. دونك باش نوصل من ليير بروت حتى للسالير نت امبوزابل كندوز من واحد المراحل. المرحله الاولى هي خصني نحيد هاد السالير بروت جلوبال، كنحيد من واحد لي زيليمون ولا واحد لي ريفوني كيتسمى ريفوني اكزونيري معفيين باش كنلقى سكون ابل سالير بروت امبوزابل. من السالير بروت جلوبال كنحيدوا لي زيليمون اكزونيري كيعطيوني السالير بروت امبوزابل. من بعد كنحيدوا لي زيليمون ديليكتيبل، كنحيدوا لي فري بروفيسيونيل، كنحيدوا لي زاباتمون،
كيعطيوني السالير نيت امبوزابل. جو ريبرون هاد لامبو سور لو ريفوني راه غير يعني ما يعتبروه ما كايناش، المهم الشامه راه هو هذا. دونك نعاود السالير بروت جلوبال هو اللي غنحسبوه، كنحيد منه لي زيليمون اكزونيري ولا لي ريفوني اكزونيري كيعطيوني السالير بروت امبوزابل. هاد السالير بروت امبوزابل كنحيد منه هاد لي 3 زيليمون، يعني لي زيليمون ديديكتيبل، لي فري بروفيسيونيل، لي زاباتمون كيعطيني السالير نيت امبوزابل. انا الحاجه ديالي فاش خصني نوصل للسالير نيت امبوزابل، علاش؟ لان السالير نيت امبوزابل هو اللي غنضربو في واحد لوطو كنحيد منه واحد لا سوما ديدوير كيعطيني ليا بروت، عاد ليا بروت حتى هي كنحيد منها شي حاجه كتعطيني ليا نيت. دونك هنا باش نوصلوا لهذا السالير نيت امبوزابل اول حاجه خصني نعرف هي السالير بروت جلوبال. شنو هي لا فورمول ديال السالير بروت جلوبال؟ هي السالير دو باز plus heures supplémentaires, plus primes et gratifications, plus indemnité, plus avantages. Donc من هنا كيبان ليا لو بلان ديال هاد لو كور ديالي. اول حاجه غنشوفوا كيفاش نحسبوا السالير دو باز، دوزيامون كيفاش نحسبوا لي زور سوبليمونتير، غنتعرفوا على لي بريم اي لي gratifications, puis les indemnités et les avantages. Donc commençons par le premier élément, c'est le salaire de base. اش كيساوي السالير دو باز ومن بعد غنشوفوا اش كيساويو لي زور سوبليمونتير. La formule, le salaire de base est constitué par la rémunération versée par l'employeur au salarié en contrepartie du temps effectif travaillé. Donc, كيفاش كنشدو السالير دو باز هو عدد الساعات اللي خدم معايا كنضربوها في الثمن ديال كل ساعه. دونك لا فورمول هي هذه، السالير دو باز سي نومبر دور نورمال فوا لو طو اورير. ملي كنقول طو اورير هو الثمن ديال الساعه، وهنا الساعه اش من ساعه؟ الساعه العاديه. دونك خصني نعرف شنو هي الساعه العاديه وشنو هي الساعه الاضافيه. الساعه العاديه العدد الساعات العاديه اللي يهضر عليهم المشرع هما 44 heures par semaine، يعني فوق من 44 ساعه في الاسبوع كتعتبر ساعه اضافيه. ملي كنكونوا كنخدموا في حدود 44 ساعه في الاسبوع دونك هذوك هما لي زور نورمال. دونك في ليكزامبل ديالنا عطاونا بان طو اورير هو 30 درهم، يعني هذا السيد كيخدم ب 30 درهم الساعه، وقالوا لنا بانه خدم 191 ساعه. دونك السالير دو باز هو 191 فوا 30 درهم، كتولي عندي السالير ديالو هو 5730 درهم. دونك ها هو البروميير اليمون ديال السالير بروت جلوبال لقيناه. قلنا شنو هما لي زور سوبليمونتير؟ هما دوك العدد الساعات اللي كيتخدموا فوق من 44 اور بار سيمين. هي دونك الخصوصيه ديال لي زور سوبليمونتير هو ان لا فورمول ديالهم شوفوا معايا اور سوبليمونتير سي نومبر دور سوبليمونتير فوا لو طو اورير سوبليمونتير. ما كنبقاوش نخدموا بلو طو اورير نورمال، كيولي عندي لو طو اورير سوبليمونتير. اش كيساوي هاد الطو اورير سوبليمونتير؟ المنطلق ديالنا هو الطو اورير نورمال كنضربو في واحد بلس واحد لا ماجوراسيون. شنو هي الماجوراسيون؟ الماجوراسيون هو ان داك الثمن بحال كيتزاد. كيفاش كيتزاد؟ غنشوفوا لي طو د ماجوراسيون. كيفاش كيتزاد هاد الثمن؟ يعني على حسب الساعه وقتاش زاد هذاك السالاريي. الا كان زادها تبعوا معايا مزيان في ان جور اوفرابل ولا في جور فيريو او بيان جور دو روبو. يعني بحال جور اوفرابل هو النهار اللي يوم العمل عادي، جور فيريو ولا جور دو روبو هو النهار اللي كيكون ما خدامش، اليوم ديال الروبو ديالو، ولا جور فيريو مثلا كاين عيد. وحتى على حسب اش من ساعه دارها، واش في النهار ولا في الليل. الا دارها في النهار يعني غتكون من 6 الصباح ل 9 الليل كتعتبر نهار، ومن 9 الليل ل 6 الصباح كتعتبر ليل. دونك كيفاش غنحسبوا؟ الا كان عندي هاد السالاري خدم في واحد النهار واحد الساعات ما بين 6 الصباح و 9 الليل في جور اوفرابل الماجوراسيون كتكون 25%. كانت في جور فيري كدوبلا كتولي 50%. الا كان في الليل وفي جور اوفرابل كتولي 50%. كانت في الليل وفي جور فيري ولا جور دو روبو كتولي 100%. حنا الا بقيتو عاقلين في ليكزامبل ديالنا قالوا لنا بانه الى افيكتوي 45 اور في جور فيري في لا نوي، دونك كتولي عنده 100%. صافي دير 1 بلس 100% هي 1 كتولي مضروبه ب 2. دونك في ليكزامبل ديالنا هي كنشدو عدد الساعات كنضربوها في لوطو اورير نورمال كنضربوها في 1 زائد لا ماجوراسيون، هي 1 زائد 1 كتولي 2. دونك بحال هاد 45 ساعه كدوبل هذه كتولي الدوبل. دونك شحال عنده في لي زور سوبليمونتير؟ عنده 2700 درهم. تري بيان. دونك قلنا درنا سالير دو باز، درنا لي زور سوبليمونتير، شنو بقى لينا دابا؟ بقاو لنا لي بريم اي غراتيفيكاسيون. دونك هنا
خصنا ندير واحد الفرق ما بين لي بريم وما بين لي gratifications. اشنا هما لي بريم؟ Une prime est une somme d'argent accordée à un salarié à titre d'encouragement ou de récompense. يعني حنا باش كنشجعوا لو سالاري كنعطيوه اون بريم. لكن في هاد لي بريم اون فا فوار كاينين دي بريم اوبليغاتوار ولا اون بريم اوبليغاتوار اي دي بريم فاكولتاتيف. البريم اللي اوبليغاتوار اللي كنعرفوها جينيرالمون هي لا بريم دونسيانتي. يعني هنا ماشي حنا بخاطرنا كنعطيو هاد لا بريم، القانون كيفرض على السالاري اون فوا كمل عامين ديال لونسيانتي كيولي عنده الحق فاش كتولي عنده الحق في اون بريم دونسيانتي. ومن بعد كاينين دي بريم اللي كيتسموا بريم فاكولتاتيف. يعني هنا كيكونوا خير من لونتربريز. يعني لونتربريز كتبغي تهلا في لي سالاريي، كتبغي تانكوراجي لي سالاريي، كتبغي دير لا موتيفاسيون دي سالاريي، لا فيديليتي او بيان لا فيديليزاسيون ديال لي سالاريي. هنا كدير بريم دو برودكسيون، دو روندمون، دو كاليفيكاسيون، دو تكنيسيتي، يعني داسيلويتي. يعني كل ما لو سالاري كيخدم اكثر، كل ما كيكون اسيدي، يعني كيجي في الوقت، كيخرج في الوقت، كيكون ريسبونسابل مثلا في واحد البوست دو ريسبونسابيلتي. دونك pour l'encourager كنعطيو دي بريم، بريم دو فان داني، بريم دو نيسانس، بريم دو لاشا دو موطون دو العيد الكبير ايتترا ايتترا. دونك هادو سو سون دي بريم فاكولتاتيف. بقاو لي لي gratifications. Une gratification est une libéralité en plus de salaire de base. يعني هي واحد الحاجه كنزيدوها السالاري اكثر فوق السالير دو باز. يعني مثلا لو 13 موا كنعرفوا حنا الان فيه 12 شهر، ولكن واحد لو سالاري باش كتشجعوا لونتربريز باش كتهلا فيه بوغ لو فيديليزي كتزيدوا شهر، يعني كيولي تخلص 13 شهر كيتسمى لو 13 موا. ولا اون بريم دو فاكونس، مثلا في الصيف عارفه غيخرج فاكونس وهادي كتعطيه اون بريم دو فاكونس. اون بريم دانفونتير مثلا في الفان ديال لاني جينيرالمون كيكون عندهم لو طرافاي بزاف، دونك pour le récompenser كتعطيه une prime d'inventaire etc. donc لحد ساعه شفنا salaire de base, heure supplémentaire, prime, gratification. في ليكزامبل ديالنا on va voir بلي راه كاينه واحد لي بريم. من بعد غنشوفوا كيفاش كنحسبوا البريم دونسيانتي. قلنا البريم دونسيانتي شنو هي؟ le taux de la prime d'ancienneté doivent respecter le tableau ci-dessous. donc بالنسبه للبريم دونسيانتي عندنا واحد لو طابلو. في هاد لو طابلو شنو عندي ابري 2 ans de سيرفيس، يعني قبل واحد يلا دوز عام باقي يلاه عام ونص ما عندوش الحق في البريم، دونك خصو يكون كمل عامين. دونك من عامين ابارتيغ 2 ans حتى ل 5 ans اللي هي كاينه في الترونش الثانيه عنده 5%. من بعد 5 ans عنده 10، من بعد 12 ans عنده 15%، ابري 20 ans عنده 20%. Après 25 ans de service, عنده 25%. Donc, في l'exemple ديالنا عندي prime d'ancienneté. عارفين حنا بأن باش كتحسب سي salaire de base plus heure supplémentaire. Donc عندي salaire de base plus heure supplémentaire. هنا علاش ضربت في 20%؟ ضربت في 20% لأن إلا جينا نحسبوا لونسيانتي ديال هاد لو سالاريي من 98 حتى ل 2019 لقينا بانه خدم 21 عام. دونك 21 عام فين غنحطوها؟ يعني ها هي ما بين 20 و 25، دونك غنعطيوه 20%. اذا كيفاش كنحسبوا البريم دونسيانتي؟ البريم دونسيانتي est égal salaire de base plus heure supplémentaire fois le taux. هاد لو taux il varie en fonction de quoi? Il varie en fonction de l'ancienneté. يعني كل ما كيقدم كل ما كيتزاد لو taux. دونك اش كندير؟ كنمشي نحسب لونسيانتي كما قلت لكم قبيله فاش قلت لكم الي امبوشي لو 5 جانفي 98. راه باش نحسبوا ليه لونسيانتي من جانفي 98 حتى ديسمبر 99 حسبنا لقينا تقريبا 21 عام. دونك 21 عام دونك بريم دونسيانتي عنده شحال؟ عنده 20%. هي الوغ هاد لا بريم دونسيانتي دونك قلنا بانها est égal salaire de base plus heure supplémentaire fois 20% عطاتني 1686. تري بيان. دونك الباريم كيبين ليا ولا لو طو كيبين لي ان كل ما كتزاد لونسيانتي ديال لو سالاري كل ما كيتزاد لو طو كيمشي تقريبا ب 5. تري بيان. دابا شفنا سالير دو باز، شفنا الاور سوبليمونتير، شفنا بريم غراتيفيكاسيون ايتترا. دابا شفنا البريم دونسيانتي لي سي اون بريم اوبليغاتوار. تري بيان. دابا نشوفوا لي زانديميتي اي لي افونتاج. نبداو بلي زانديمينيتي. دونك شنو هما لي زانديمينيتي؟ ديجا كلمه انديمينيتي انديمينيزي سي جينيرالمون
كنعطيوها لو سالاريي باش نعوضوا له واحد الضرر ولا واحد لا شارج اللي ديجا هو تحملها كنعوضوا عليه. مثلا السالاريي اللي مثلا ساكن في واحد المدينه وكيديبلاصا هذا كيديبلاصا المكان العمل ديالو، دونك الكا كيتحمل فري ترونسبور، كيتحمل المهم تكون عنده واحد لي شارج. دونك حنا ملي كنعطيو اون انديميتي وكتكون جوستيفي بيان سور، هنا سي بور لو ديدوماجي، يعني كنعوضوا له. او لا مثلا كتكون بعض المرات ان واحد المهن مثلا تيكونوا بارفوا كينيسيسيت مثلا بحال مثلا حتى في الملابس ديال لو سالاريي ولا لي شوسور ديال لو سالاريي مثلا كيكونوا ساليسونس ايتترا تنعطيو دي زانديميتي. دونك اكزامبل indemnité de résidence, de fonction, d'habillement, de chaussures, de travaux salissants, de déplacement, de séjour pour travaux pénibles ou dangereux, de direction, de nourriture, de cherté de la vie, de logement, etc. Donc là, les indemnités, généralement, c'est pour dédommager ou bien rembourser des charges pour le salarié. Les avantages. Les avantages sont des rémunérations accessoires en argent ou en nature attribués par l'employeur en plus de salaire proprement dit. Les avantages, on va voir deux sortes, qui est avantage en argent et avantage en nature. Les avantages en argent, généralement des allègements de dépenses personnelles prises en charge en totalité ou en partie par l'employeur. يعني مثلا واحد لو سالاري اللي شفناه مرض مثلا نقدر يكون يعني بقى في لوبيتال الى ايتي هوسبيتاليزي، يعني باش نعاونوه على دوك المصاريف كنعطيو دي زافونتاج اون ارجون او بيان دي زافونتاج اون ناتور. اون ناتور مثلا ان لونتربريز كتعطيه مثلا الناس اللي كيخدموا مثلا في لو ان ولا في لونيب، سوا كيعطيهم الضو غراتوي ولا كيعطيهم الماء غراتوي. بارفوا مثلا الناس اللي خدامين في ماروك تيليكوم مثلا كيعطيوهم التليفون مثلا ما كيخلصوش الى اخره الى اخره. من بعد شنو بقى لي دابا نشوفوا salaire brut global. هنا c'est une récapitulation, c'est salaire de base plus heures supplémentaires plus prime et gratification plus indemnité plus avantage. نشوفوا في l'exemple ديالنا شحال كيساوي هاد لو salaire brut global. دونك حسبنا salaire de base، حسبنا heures supplémentaires، عندنا هنا prime d'ancienneté، ومن بعد عندي des primes et des gratifications. Donc le salaire brut global c'est 12 346. 12 346. هنا إلا عقلتو على الشامة ديالنا من السالير بروت جلوبال غنحيد واحد لي روفوني اكزونيري ولا لي زيليمون اكزونيري باش نلقى السالير بروت امبوزابل. سؤال شنو هما هاد لي زيليمون اكزونيري؟ في لي زيليمون اكزونيري أول حاجة كاين toutes les indemnités versées aux salariés justifiées et destinées à couvrir les frais engagés dans l'exercice de la fonction. علاش؟ لأن لي زيليمون علاش سميناهم اكزونيري؟ حنا مثلا واحد السيد اللي كيديبلاصا كيخلص مثلا يوميا كيمشي كيتحرك مثلا من لو ليو دو طرافاي هذا كيتحمل مثلا 1200 درهم في لو مون. فاش كنعطيو اون انديميتي دو ديبلاسمون ديال 1200 راه ماشي صالير، هذا غير فلوس عوضناهم له. دونك علاش غنحسبوا عليهم مثلا الكوتيزاسيون لا سينيسات وعلاش غنحسبوا عليهم؟ داكوغ. دونك هادو علاش تعفاو؟ لانهم هما اصلا نو سون با دي زيليمون دو سالير، سو سون دي زيليمون هما فلوس عطيناه ليه غير باش يعوض واحد الفلوس اللي هو ديجا خسرها. لا ميم شوز بالنسبه للانديميتي دو نوريتور، داك مثلا السالاريي اللي بعيد على دارو كيدي معاه ماكلته، دونك ديك الانديميتي دو نوريتور اللي عطيناها له راها اصلا هو خلص الماكله قبل، كيمشي مثلا للسناك ولا كيمشي للريستوران ولا حنا خلصناها له. دونك هذه سي با ان اليمون سالير. هاد دونك عقلوا عليها علاش هاد لي زانديميتي سون اكزونوري، لان اصلا هما ما سون با دي زيليمون سالير. هما سي فري كيتزادوا السالير بروت جلوبال ولكن هما تعطاو له حيت ديجا هو صرفهم غير عوضناهم له. Très bien. On met des allocations familiales et d'assistance à la famille, prime de naissance, allocation de décès, etc. Donc, ce sont des éléments exonérés. Très bien. Quelles sont les précisions? Les précisions, on a quelques précisions. Les Brésiliens, ils chauffent مزيان, ils chauffent dans le Code général des impôts, l'article 57A. Quelles sont les précisions concernant les indemnités de déplacement et de frais de déplacement?
في الحاله ديال لي زانديميتي اكوردي سور مثلا واحد صرف وجاب لا بيس جوستيفيكاتيف او بيان اللي كنعطيهم فورفيتير بور دي مثلا واحد سافر يعني كنجي مثلا ملي كيسافر كيجي بلا مثلا ماشي جاب لينا 1000 درهم عطينا 1000 درهم لا كنديروا له تقريبا واحد لانديميتي كتكون فورفيتير مثلا تكون 1500 درهم في الموا مثلا ولكن كتكون ماشي دائما داكوغ كتكون غير بونكتويل يعني في واحد الظرفيه معينه. في هذه الحاله خصنا نحترموا واحد الحوايج اللي هادو حوايج جداد اللي جاب لهم القانون. بالنسبه لي فخي ترونسبور ils sont calculés par référence à l'indemnité kilométrique يعني ان القانون ما خلاش لونتربريز تعطي السالاري ديالها كي بغات دونك حدد لانديميتي سكون ابل لانديميتي كيلومتريك. شنو هي هذه فوقاش ملي كيكون لو سالاري يوتيليز سون بروبر موين دو ترونسبور دونك الا كان لو سالاري كيتحرك بلا فواتور ديالو حدد لي القانون لانديميتي كيلومتريك يعني ما خلاش انا العلاقه تبقى حره بين لونتربريز والسالاري دونك قال له عطي اللي بغيتي ولكن بالنسبه لي انا كنحددها لك. ومن بعد بالنسبه اللي كيمشي في الترونسبور مثلا بوبليك دونك على حسب الطريف ديال التران ولا ديال البوس ولا هكا. بالنسبه لي فري دو نوريتور ils sont évalués sur la base de 10 fois le salaire horaire minimum garanti يعني حدد ان لي فري دو نوريتور انه ما خصوش يفوت 10 المرات السميك. عاوتاني لي فري ديبرجمون حتى هما حددهم في 30 مره من سميك بار جور داكوغ حتى هنا سميك بار جور. ومن بعد هنا هاد لانديميتي كيلومتريك اللي هضرت لكم عليها شحال كتساوي. هاد لانديميتي كيلومتريك هي 3 دراهم بار كيلومتر اي سو كيل كو سوا لا بويسونس فيسكال يعني كما بغيت تكون العدد الخيل ديال لا فواتور مثلا تكون مثلا جو سي با موا فواتور مثلا عاديه ولا مثلا كات المهم القانون قال لهم ان هاد لانديميتي كيلومتريك ما خصهاش تفوت 3 دراهم على كل كيلومتر مشى فيه داك لو سالاري ولا قطعوا داك لو سالاري. دونك هادو غير دي زيكزامبل واللي بغا يزيد يتدير يشوف هنا في الكود جينيرال دي زامبو هاد الارتيكل 57 تري بيان. دابا نكملوا في ليكزامبل ديالنا نشوفوا عندي لو سالير بروت امبوزابل اش كيساوي هو سالير بروت جلوبال عندي هنا انديميتي جوستيفي عندي هي 850 دونك يولي عندي السالير بروت امبوزابل هو 11496. فاش غينفعني هاد السالير بروت امبوزابل؟ هاد السالير بروت امبوزابل هو اللي غنحسب عليه الكوتيزاسيون لا سان اس اس كوتيزاسيون سي ام ار لامو وحتى الا كانت عندي شي اسيورونس جروب ولا داكوغ تري بيان. دونك نعاود ندير هاد الشيما اللي رجعت لها عندي السالير بروت امبوزابل لقيتو هو 11496 دونك خصني نحسب لي زيليمون ديدكتيبل فري بروفيسيونيل اي لي زاباتمون تري بيان. نبدا بلي زيليمون ديدكتيبل. اول حاجه عندي لي كوتيزاسيون سوسيال. شكون هما لي كوتيزاسيون سوسيال؟ عندي الريجيم ديال الغوتريت عندي لا سان اس اس وعندي الا كان شي اسيورونس جروب بيان سور اللي كيكونوا سوبليمونتير. اول حاجه غنبدا بها بلا هي لا سان اس اس. لا سان اس اس ومن بعد لامو. السان اس اس كيفاش كنحسبها؟ هي السالير بروت امبوزابل اللي ديجا حسبته كنضربو في 4.48% بلافوني في 6000 درهم يعني البلافون هو ما يفوتش 268.8 درهم باغ موا. ولامو حتى هي السالير بروت امبوزابل فوا 2.26 سون بلافون يعني ني با بلافوني. غنشرح نفهموا شنو هي بلافوني. نشوفوا الطابلو الجاي. الطابلو هذا بيان سور غنرجعوا له من بعد فاش غنكونوا نديروا البولتان مثلا دو باي اتسيتيرا. دونك عندي حنا اللي كيهمني دابا لانني كنقلب على الليير اللي كيخلص له سالاري انا كيهمني هاد لابارتي اللي كاينه هنا هاد لابارتي سي لي شارج سالاريال. هاد 4.48 اللي جبناها فيها البريستاسيون ا كور تيرم 0.52 et prestation à long terme 3,96. Les deux sont plafonnés à 6000 dirhams. اش كتعني بلافوني؟ هو ان الا كان السالير قل من 6000 درهم كنضربو في 4.48 واللي خرج ليا كنحطو. اكثر من 6000 درهم كناخذ 6000 درهم. حنا غنشوفو في ليكزامبل ديالنا. ومن بعد عندي لامو ولا لاسيورونس مالادي اوبليغاتوار فيها 2,26 et les non plafonnés c'est-à-dire sans plafond. في ليكزامبل ديالنا غنحسبو cotisation de la CNSS. عندي salaire brut imposable fois 4,48. salaire brut imposable اللي عقلته هو 11496
عندي اكثر من 6000 دونك اون روتين البلافون. البلافون هو شحال؟ هو 6000. دونك ولا عندي سي ان اس اس هي 6000 في 4.48 هي 268. دونك المره الجايه بلا ما تبقاو تضربوا 6000 في 4.8 نيشان ناخذوا الماكس البلافون هو 268.8. دابا حسبنا لا سي ان اس اس اش بقى لي؟ بقات لي لامو. لامو قلنا هي ما فيهاش بلافون دونك كناخذ كامل لو سالير بروت امبوزابل كنضربوه 2.26% كتعطيني 259.81. دونك حسبت السي ان اس اس حسبت لامو. بقاو لي دابا سكون ابل لي فري بروفيسيونيل. لي فري بروفيسيونيل اش كيساويو؟ هما السالير بروت امبوزابل موان لي زافونتاج افيك اس يعني افونتاج اون ارجون اي اون ناتور فوا لوطو. في ليكزامبل ديالي دونك لوطو باردون عندي ما بين 20 حتى ل 45 سولون لا ناتور دو لاكتيفيتي جينيرالمون يعني على حسب النوع ديال لاكتيفيتي ولكن اون جينيرال كنستعملوا 20%. غير هي بلافوني هاد فري بروفيسيونيل ملي كنحسبوها الي بلافوني فاش 2500 درهم باغ موا. يعني خرجت لي قل من 2500 كناخذ داكشي اللي خرج لي، خرج لي اكثر من 2500 كناخذ 2500. شوفوا في ليكزامبل ديالنا السالير بروت امبوزابل شحال عندي 11486 16 باردون نضربها ب 20% ها هي 11496 فوا 20% كتعطيني 2299.2 درهم. دونك هاد الصوم قل من 2500 دونك جو في retenir 2299.2. تري بيان. انا كنزرب باش ما يطولش لا فيديو ولكن تيبان ليا غنمشي بشويه لان عييت وباش حتى نتوما تفهموا بيان. دابا اش بقى لي؟ بقى لي السي ام ار وبقى لي l'assurance pardon انا بقى لي مشكل assurance facultative داكوغ ماشي facultative assurance دونك assurance facultative. نشوفوا في السي ام ار. السي ام ار عندي سي سالير بروت امبوزابل فوا لوطو. هاد لوطو اون جينيرال il varie entre 3% et 6% selon le contrat. حنا في ليكزامبل ديالنا كان عندنا هو 6% دونك نحسبوه في ليكزامبل هو سالير بروت امبوزابل فوا 6 11496 فوا 6% سي دون 689.76. المهم لاحظتوا دابا كلشي كنخدم بالسالير بروت امبوزابل. دونك السالير بروت امبوزابل هو الاساس اللي كنحسب به هاد لي كوتيزاسيون داكوغ. ومن بعد بالنسبه للاسيورونس فاكولتاتيف باردوني موا هنا درت كوبي كول عاوتاني نفس المشكل. اسيورونس فاكولتاتيف سي سالير بروت امبوزابل فوا لو تو pourcentage dans la limite du plafond prévu dans le contrat. Généralement كيكون الكونترا مع لا سوسيتي داسيورونس ولا لا بنك. بقاو لي في لي ديدكسيون عندي لو رومبورسمون برينسيبال اي انتيري نورمو دي بري. هنا القانون شنو قال لي؟ انني قبل ما نحسب لي دونك القانون باش نقول للناس يشجعهم انهم يشريو السكن ديالهم كي يعطيهم واحد الفرصه هو انهم قبل ما نجيو نحسبوا لي كنقصوا لانتيري والبرينسيبال من السالير بروت امبوزابل باش نجيو عاد نحسبوا ليها. علاش؟ يعني الانسان اللي كيخلص مثلا واحد لا مونسياليتي ديال الكريدي بوغ لاكيزيسيون دو لوجمون يعني بحال كيراعي ليه الحاله الاجتماعيه ديالو ولا الحاله الماديه ديالو دونك تيحيد هادوك البرينسيبال بلوس انتيري ولكن بشروط انه خاص لا سوبرفيسي يعني المساحه ديال هاد السكن تكون ما بين 50 حتى ل 80 متر كاري وان الثمن ديال هاد السكن ما خصوش يفوت 25 مليون سنتيم او لا 250,000 درهم اور تي في. وخص هاد المجموع هذا ديال لانتيغي بلوس البرينسيبال ما يفوتش 10% من السالير بروت امبوزابل. دونك السؤال ها انا مثلا انا سالاري دونك علاش مثلا حدد هاد الشروط؟ حيت مثلا انسان اللي بالنسبه للقانون باش يعاونو خصو يكون شرا سكن اقتصادي يعني ديال المساكين. اما واحد لا شرا سكن 100 مليون دونك سكا بالنسبه للقانون يعني ما داخلش في الشرط داكوغ. دونك اول حاجه باش يستافد من هاد القضيه باش ديال برينسيبال اي انتيري خاص مساحه ما بين 50 و 80 متر كاري وخاص ان الثمن ديالو ما يفوتش 25 مليون سنتيم ولا 250,000 درهم وخاص المجموع ديالو ما يفوتش 10% من السالير بروت امبوزابل. لكن في الحاله ديال ما كنحترموش هاد الشروط دون سو كا وإلا كان هاد اللوجمون يعني بوغ هابيتاسيون برينسيبال دون سو كا كنديروا لا ديدكسيون فقط ديال لي زانتيري. دونك
امتى كنديروا لانتيغي بلوس برينسيبال؟ ملي كتكون هاد الشروط ما تحترمتش هاد الشروط كنديروا لا ديدكسيون فقط ديال لي زانتيغي. تري بيان. الا عقلتو حنا السالاري اللي عندنا راه شرا واحد اللوجمون ديال 100 متر كاري دونك il n'a pas respecté هاد لي كونديسيون. دون سو كا لا ديدكسيون غدار ديال من فقط ديال l'intérêt. Dans l'exemple, vu la superficie de logement, le salarié n'a le droit de déduire que les intérêts, soit 250 dirhams. Donc, il a 250 dirhams. D'abord, on va faire une récapitulation. Récapitulation, on a le salaire brut imposable, on voit les éléments qui sont dans un tableau. Donc, on a le salaire brut imposable, c'est 11 496. نحسبنا CNSS, AMO, le frais professionnel, CMR, déduction فقط ديال les intérêts de l'emprunt. Donc total ديال les déductions هو شحال 3767,57. Donc salaire brut imposable moins هاد les déductions غيعطيني ce qu'on appelle le salaire net imposable. Donc salaire net imposable عندي هو 7728,43. Très bien. دابا هنا عاد غادي نولي نفكر نحسب سكون ابيل ليير وون فا فوار بلي هاد ليير حتى هي فيها جوج المراحل. غنحسبوا ليير بروت وعاد غنحسبوا سكون ابيل ليير نت. كالكول ليير نبداو بليير بروت. اش كتساوي ليير بروت؟ هي السالير نت امبوزابل اللي حسبنا دابا كنضربوه في واحد لوطو وكنقصوا منه سكون ابيل اون سوم ا ديدوير. هاد لوطو والسوم ا ديدوير نلقاوهم في هاد لو طابلو. دونك هاد لوطو والسوم ا ديدوير كيمشيو على حسب لو ريفوني. مثلا كنشوف لو ريفوني اللي عندي وكنشوف اش من طرونش وعلى حسب ديك لا طرونش كنشوف لوطو وكنشوف لا سوم ا ديدوير. نشوف ليكزامبل ديالي انا شحال عندي. في ليكزامبل كان عندي السالير نيت امبوزابل هو 7728,43 هي اللي حسبنا دابا. دونك غنشوف 7728,43 فينا بلاصه كاينه. هنا ما كاينش هنا ما كاينش دونك ها هي محصوره ما بين 6666,67 et 15,000. دونك لوطو اللي غندير كنمشي هكا اوريزونتالمون. لوطو اللي غنبراتيكي هو اللي غنحسب به هو 34% والسوم ديدوير هي 1433,33. دونك يولي عندي ليير بروت اش كتساوي هي 7728,43 فوا 34% moins 1433,33. ها هو سي 7728,43 fois 43% moins 1433,33. Hier brut c'est 1194,34 dirhams. هذه سي ليير بروت. علاش سميناها بروت؟ لانها باقا كان هي عاد غادي نقصوا منها شي حاجه باش كتعطيني ليير نت واللي هي ليير اللي غنخلصوا لادمينستراسيون فيسكال. دابا غنحسبوا ليير نت. اش كتساوي ليير نت؟ هي ليير بروت موان شارج دو فامي، يعني التحملات العائليه. شنو هي التحملات العائليه ولا لي شارج دو فامي؟ هو اننا كنقصوا سنويا 360 درهم على كل شخص كيتحملوا له سالاري، يعني كتجي 30 درهم في الشهر، يعني على حسب العدد الناس اللي اشارج ديال لو سالاري، بحيث ان ما خصوش يفوت 2160، يعني في حدود 6 اشخاص. شكون هما لي بيرسون اشارج؟ دونك اولا كاين لي بوز الزوج او الزوجه. دوزيامون سي بروبر زونفون او بيان لي زونفون ليغالمون ركيي، يعني الا كان متكفل بواحد الاطفال ولكن خص يكون التكفل قانوني يعني بالوثائق ديالو. يعني انني الزوجه الى فاش قلت لكم قبيله ماريي راه عندها معنى، يعني ملي كيكون ماريي ماشي فوف ماشي ديفورسي صافي مع الزوجه ديالو، دونك هذيك سي اون بيرسون شارج. عاد الاطفال بحيث ان الزوجه زائد الاطفال ما خصهمش يفوتوا 6 ديال الافراد. تري بيان. دونك حنا ليير نت ديالنا هو شنو هو 1190 هي ليير بروت ناقص 30 درهم لكل شخص في حدود. دابا هو كان الا رجعتوا ليكزارسيس في الاول غتلقاو إلي ماريي وعنده 4 انفون، دونك شحال عنده من بيرسون شارج؟ الزوجه بلس 4 هي 5، دونك يولي عندي ليير نت هو 1044,34 درهم. دونك هنا علاش كنقصوا هاد لي شارج فاميليال؟ يعني بحال
المشرع هاد ليير كيقولوا سي ان امبو بيرسونيل، يعني كتاخذ بعين الاعتبار الحاله العائليه ديالو سالاريي ولا الحاله الاجتماعيه ديالو. دونك اللي عنده اطفال ماشي بحال اللي ما عندوش، اللي عنده كريدي ماشي بحال اللي ما عندوش ايتترا. هاد ليير نت بيان سور هي سكون ابل ليير ا بي. دونك ليير اللي غادي يحيد جينيرالمون شكون اللي غيخلص ليير سور سالير؟ ليير كدير غوتوني على سورس، يعني ملي كتخدم في لونتربريز كتحيدو لك من الصالير وغتفيرسيه من لادمينستراسيون فيسكال، ماشي انت اللي غتعطيه. ليير كتحيدها لك لومبلويور، كيحسبها كيحيدها وغيخلص عليك هو، يعني يعطيها لادمينستراسيون فيسكال. تري بيان. دونك هادو هما المراحل اللي كندوزو منهم باش نحسبوا ليير ا بي. تيبقى لنا اننا حنا دابا ما كنخدموش على لو كوتي كونطابل، كنا نخدموا على الكوتي كونطابل غيولي خصنا نحسبوا لو سالير نيت ا بي. حنا اللي كيهمنا دابا في هذا سي لو كوتي فيسكال، سي ليير ا بي. دونك ان شاء الله ملي غنكونوا نهضروا على من الكوتي كونطابل هذيك الساعه غنشوفوا المراحل كاملين. فوالا. La vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. N'oubliez pas de partager la vidéo, de l'aimer et de s'abonner à la chaîne en cliquant sur la touche bien sûr les كاينه هنايا هي ديال s'abonner. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.